السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء تلاميذ السنة الرابعة، مرحبا بكم في قناة الأستاذة حنان. اليوم عندنا درس في الفوكابولير اللي هو les mots de la même famille. c'est quoi les mots de la même famille؟ يجي عندنا كلمة نعرفوها من السنة الثالثة اللي هي لا فامي. لا فامي سي العائلة. les mots كلمات من نفس العائلة. يقولك كلمات من نفس العائلة، حاب يقول كلمات متشابهة. هذا أول حاجة يجي في راسكم، كلمات متشابهة عندها جزء يتشابه. les mots de la même famille sont des mots qui ont le même radical. C'est quoi le radical? Le radical est la partie qui ne change pas. الجزء الذي لا يتغير. Donc, les mots de la même famille sont des mots كلمات qui ont le même radical. هم كلمات مجموعة من الكلمات عندهم le même radical. Le radical est la partie qui ne change pas. الجزء الذي لا يتغير. دونك هذاك الجزء الذي لا يتغير نلقاوه في جميع الكلمات التي تنتمي إلى عائلة واحدة. نشوفوا هنايا عندنا عائلة exemple jardinier, jardin, jardinage, jardinière. jardinier, jardin, jardinage, jardinière. ديجا غير تكراهم تعرف باللي يشبهوا. كاينه جزء يتعاود في كل كلمه. الجزء اللي راه يتعاود لو راديكال خدمته لكم بالغوج. دونك جاردان هاوليك اللي يتعاود جي ا ار دي اي ان جي ا ار دي اي ان جي ا ار دي اي ان جي ا ار دي اي ان. هو بالذات يتعاود في كل كلمه. هذا لو راديكال يقدر يجي هو الاول تاع الكلمه في اول كلمه، يقدر يجي في الوسط، يقدر يجي في الاخر كلمه، ماشي دوما يجي في اول كلمه. نقدروا نحطوا هنايا ان بريفيكس كيما دو دي مال اي ان اي ام، ولا لي سوفيكس كيما ي هذا اج سي ان سوفيكس، يير سي ان سوفيكس، كاينه اسيون، كاينه اومون، هادو سي دي سوفيكس. دونك من الكلمه نقدروا نخرجوا عده كلمات متشابهه. هذه عائله الكلمه هذه عائله مثلا الجاردان. جاردان نقدروا نخرجوا منها جارديني، جاردينيير، جارديناج. pour concrétiser هذه لا لوسون، باش نردوا هذه لا لوسون حيويه، واش نخدم انا؟ جو في مونتي 3 élèves للطابلو، ونقولهم بلي هادو لي 3 élèves سي دي frères et des sœurs، خاوة. نقولهم هادو الخاوة نسميهم بلو نون لو برينون، لو ميم نون، ولي برينون يتبدلوا. par exemple كيما شفنا في التخوازيام اني لا فامي لامين تتكون من باتول، مصطفى، مولود. دونك جو دي لامين سي لو نون، سي اللقب، لامين او اللقب. نقولوا لامين باتول، لامين مصطفى، لامين منير. دونك لامين هي لا بارتي اللي كتعاود المتشابهه ما بين هادو لي 3 فخير، الخواه هادو في 3. دونك عندهم حل جزء مشترك بيناتهم. هذاك الجزء اللي يتعاود ومشترك بيناتهم نسميوه لو راديكال. يتبدل غير الاسم، اللقب ما يتبدلش، لامين سي اللقب والاسماء هادو كيتبدلوا. هذه باش كنشرح للتلاميذ باش يفهموا كيفهموا ديريكتومون، ما نقعدوش نعاودوا بزاف. دونك هنايا كونكريتيزي لا لوسون، نردها لهم حقيقيه، لا لوسون باينه قدامهم. هذه هي. دونك نعاود لي مو دو لا ميم فامي هم كلمات من نفس العائله. هادو الكلمات يشتركوا في جزء، هذاك الجزء المشترك بيناتهم
اللي كيتعاود بالدوم وما يتغيرش نسميوه لو راديكال. لو راديكال هنا عطيتكم ان سامبل اكزامبل جاردينيي، جاردان، جارديناج، جاردينيير. هذاك الجزء الذي لا يتغير نسميوه لو راديكال، ونصيبوه في كل كلمه من العائله هذه. نقدروا نلقاوه هو الاول ولا في النص ولا في الاخير، سا ديبون الكلمات. نروحوا لا بروميير اكتيفيتي، التمرين الاولاني. يقدروا يجيوكم 3 كيستيون اللي بزاف يجيو عندكم. بار لو مو كي نابارتيان با ا لا ميم فامي. هنايا عندنا بلونشير، بلونشيسور، بلون، بون، بلونشور. اللي يعرف يقراهم او يخرج وحده لو راديكال. اللي ما يعرفش يقرا الكلمه هنايا يركز بعينه. هنايا سي بحال اكزرسيس، سي ان اكزرسيس نتاع لا كونسونطراسيون فيزويال. بعينك تركز تشوف ما هو الجزء الذي يتكرر في كل كلمه. بي ال ا ان سي، بي ال ا ان سي، بي ال ا ان سي، بي ال ا ان سي. هذا نو، هذا بي ا ان سي لو بون. هذا الكلمه الداخله، هذه كلمه داخله ما تشبه لهمش. دونك هاوليك لو راديكال بلون، بلون. واحد اللي يقرا ما جيه سهله يقرا يخرج وحده. دونك بلونشير، بلونشيسور، بلون، بلونشور، باينه بلون. بي ال ا ان سي. هذه كلمه داخله ما تشبه لهمش مره. بصح تبدا بالبي مي ما عندهاش لو راديكال كيفهم. الدوزيام فامي عندنا العائله الثانيه نوار، نوارسير، نوارسور، نوارسيسمون والنوا، لي نوا. هنايا كيف الكلمه الداخله نوا باسكو لو راديكال ديالها ما يشبهش، مي هادو ان او اي ار. دونك نوار الجزء لو راديكال نوار، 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 نوار. هاي لي كي لي راديكال. دونك التمرين سوا يكون لك شطب لي على كلمه داخله. لو كان هزو لا فامي لامين كاينه باتول، مصطفى، و باتول، مصطفى و مولود جو بونس، نسيت عليه سامي. لو كان دخلوا مثلا ان غارسون كي في با بارتي دو سيت فامي من العائله بخلاف ما يقدرش يعيش معاهم وما يقدرش يتانتيغرا معاهم. دونك هو داخل، انسان داخل، فرد داخل العائله هذه، لا ينتمي الى العائله هذه. هذا هو التمرين الاول. التمرين الثاني encadre le radical commun des mots de chaque famille. هنايا عندنا دو فامي، العائله الاولى هايليك، العائله الثانيه هايدي. قالك هنايا encadre دير لي كادر كيما دايره هنايا. هاوليك لو راديكال ال ا اي تي، ال ا اي تي، ال ا اي تي، ال ا اي تي، ال ا اي تي. شوفوا ليكزامبل هذا. لو راديكال جا في اول كلمه، في اول كلمه، في وسط الكلمه، في وسط الكلمه. دونك اتونسيون دوحوا على الراديكال بعيناكم مليح وركزوا. لي، ليتاج، ليتري، اليتي، اليتمون. ال ا اي تي هو لو راديكال. لا دوزيام فامي العائله الثانيه عندكم بورت، بورتيي، بورتاي، بورتيير، بورتيك. لو راديكال الجزء الذي يتعاود في كل كلمه بي او ار تي، بورت، بي او ار تي، بي او ار تي، بي او ار تي، بي او ار تي. هنايا كاينه الاي، الاي، الاي مي هنايا الا. دونك ما تدخلني اي ني ا، ما كاينش في العائلات بالكل. عندكم التمرين الثالث، هذا خلاف محتمل يقدر يجيكم. هذا التمرين الثالث retrouve et recopie deux familles، les deux familles de mots. عطيناكم هنايا زوج عائلات، دو فامي دو مو. هنايا دي مو دو فامي، زوج عائلات. العائلات هادو كاينه هنايا 4 افراد من العائله. دونك 4 مو 4 مو تصيبوا.
الكلمات اللي يشبهوا مع بعضهم نحطوهم في العائلة الأولى، الكلمات اللي يشبهوا مع بعضهم نحطوهم في العائلة الثانية. terrestre العائلة الأولى، terre ها TERR عندك ونزيدو ندخلو نو ما ندخلش enterré دونك terrestre terre enterré TERR دونك من العائلة الأولى. هنايا TERR هنايا نورمالمون souterrain هنايا صوطالي هنايا كي درتها للمربع صوطالي لو المهم TERR تير ده هو لو راديكال تير ده هو اللي كيتعاود فيه هادو 4 كلمات. العائلة الثانية peindre repeindre peinture و peintre. لو كان نبحثوا هنايا على لو راديكال الجزء اللي كيتعاود عندنا PEIN وي ده هو PEIN pen PEIN علاش الدي ما دخلتش باسكو هنايا دلدي هنايا دلدي مي هنايا دلتي اتونسيون هنايا دلتي دونك لو راديكال PEN ها هو PEIN هذاك سي لو راديكال. وهنايا TERR هذا لو راديكال. هذا شرح مبسط جدا للدرس هذا، يعني شرح نتمنى تكونوا فهمتوا. نعاود لي مو دو لا ميم فامي هم كلمات عندهم لو ميم راديكال. سي كوا لو راديكال؟ لو راديكال سي اون بارتي جزء من كلمه يتعاود وما يتبدلش، يتعاود نلقاوه في كل كلمه من هذوك العائلات. دونك هنايا جاردينيي جاردان جارديناج جاردينيير. واحد اللي يعرف يقرا او يخرج لو راديكال بلا ليكتور ديالو، اللي ما يعرفش يقرا بعينه. دونك هنايا سي ان اكزرسيس يركز بزاف على لا كونسونطراسيون فيزويال. عيناكم ركزوا بعيناكم بزاف باش تقدروا